نصيبا من هذه البضاعة. كان سيدنا عبد الله بن جعفر الطيار زوج السيدة زينب رضي الله عنهم أجمعين، كان رضي الله عنه مع الإمام الحسن بن علي ومع الإمام الحسين بن علي، ثلاثتهم الإمام الحسن والإمام الحسين وابن عمهما عبد الله بن جعفر الطيار وزوج أختهما زينب، خرجوا في طريق لهم مسافرين، فحادوا عن جادة الطريق يطلبون أمرا ما، فانتزح بهم المسير إلى أن وصلوا إلى مكان مبعد عن الجادة، فما وجدوا من يدلهم على الرجوع إلى المكان الذي كانوا يسيرون فيه، واشتد عليهم الجوع والعطش وبهم، فرأوا خيمة من بعيد لبعض الرعاة من الأعراب، فوصلوا إلى الخيمة وألقوا السلام على من في الخيمة، فرد من في الخيمة السلام، وكانت عجوزا في الخيمة، فقالوا لها هل من ماء نشرب أو زاد به نتزود؟ فنظرت من الخيمة فرأت تلك الوجوه الطاهرة وقالت ما عندنا شيء إلا هذه الشاة هي ما نملك، اذبحوها احلبوها واشربوا لبنها واذبحوها وكلوها. ففعلوا، فلما انتهوا من الطعام قالوا لها إن دخلت إلى المدينة فأت إلينا نكرمك كما أكرمتينا. فلما انصرفوا جاء زوجها ففزع وصدم لما رأى الشاة الوحيدة التي يملكونها قد ذبحت وهي مسلوخة، رأى الجلد والعظم متناثر، قال ويحك ما الذي جرى، ويحك ما الذي جرى للشاة؟ قالت جاءنا أضياف فذبحناها لهم. قال أجننت إنا لا نملك إلا هذه الشاة؟ فقالت لو رأيت الوجوه التي أقبلت علي لذبحت أبناءك فضلا عن شاتك، لو رأيت الوجوه التي أقبلت علي ثم لم تجد إلا أن تذبح ولدك لذبحت ولدك له. فمرت عليهم الأيام واشتد الفقر حتى عض بنابه على ذلك الرجل وتلك العجوز، فدخل إلى المدينة وقد كاد أن يتكفف الناس، وهو أمر عند العرب شنيع أن يمد الحر العربي يده إلى الغير، الموت أهون إليه من ذلك، وهو أدب من آداب آل البيت ينبغي لمحبي آل البيت أن يفقهوه. فإن الذي يتكفف الناس بغير شدة حاجة لضرورة طعام أو مسكن أو ثياب يحشر يوم القيامة ولا لحم في وجهه من كثرة سؤال الناس. جاء أنها وزوجها قد دخلا إلى المدينة ودارا في سوق المدينة، فمر الإمام الحسين رضي الله عنه، فلما رأى العجوز قال أأنت؟ فتفرست في وجهه ومع طول المدة لم تعد تعرفه. قالت ماذا تقصد، ماذا تقول؟ قال أنت التي ذبحت لنا، أذنت لنا بذبح الشاة، أتذكرين عندما جاءك 3 رجال وقد أضناهم التعب؟ قالت بأبي أنت وأمي نعم تذكرتكم. فلما تذكرت قال لها الآن هلمي إلينا لنكرمك تلقاء صنيعك. فذهبت هي وزوجها فأطعمها وسقاها، ثم أمر لها ب1000 شاة من الغنم، وخادم يرعى الشياه عبدا مملوكا، وخادمة تقوم في خدمتها، و1000 دينار من الذهب، وأمر أحد الذين عنده أن يذهب بها إلى سيدنا الحسن بن علي. فلما وصل إلى سيدنا الحسن قال له يقول لك سيدي الحسين إن هذه المرأة هي التي أكرمتنا لما وفدنا عليها فأكرمها. فأمر لها ب1000 من الشياه من الغنم، وبجارية تخدمها، وبعبد يرعى الغنم، ب1000 دينار من الذهب، وأمر بأحد من عنده أن يذهب بها إلى عبد الله بن جعفر زوج السيدة زينب رضي الله عنها وأرضاها. فلما وفدت عليه وتذكرها قال لها هل ذهبت إلى صاحبي قبلي؟ قالت نعم. قال لها وماذا أعطياك؟ قالت أعطياني كل واحد منهما 1000 من الشياه وراعيا وجارية و1000 من الذهب. قال لو ابتدأت بي لأتعبتهما، وهو يضحك، لو ابتدأت بنا لأتعبناهما، لك 2000 من الغنم وجاريتان وراعيان و2000 من الدنانير، وانصرفي. فانصرفت وزوجها، وليس في البادية من هو أغنى منهما. من آثار كرم آل البيت هذا المعنى، أحيه أنت في نفسك، في معاملتك مع بيتك، في معاملتك مع أصحابك، في معاملتك مع أهل لا إله إلا الله. السخي حبيب الله.